لكن خلونا نعطيكم سر واحد. سر واحد، وجدت بعض الأحاديث تؤكد أن الفاتحة شافية، أن الفاتحة شافية شفاء. من أعظم هذه الأحاديث حديث أبي سعيد الخدري في الصحيحين، أنه قال نزلنا أنا هو بعض الصحابة نزلوا على قوم فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم، قال فجلسنا بجانب يعني مكانهم، قال فلدغ سيد القوم، قدر الله تعالى أن لدغ سيد القوم، قال فجاءونا فقالوا هل فيكم من راق؟ قال أبو سعيد أنا. يقول فتفاوضنا على جعل معين لأنهم رفضوا أن يستضيفونا، فاتفقنا على مجموعة من رؤوس الغنم. يقول فذهبت فرقيته، طبعا كان لدغ من ثعبان. يقول فرقيته فقام فكأنما ليس به من قلبه، كأنما به وجع. سبحان الله، هذا الحديث في الصحيحين يا إخوة، من أراد أن يتطرق إليه الشك هذا في الصحيحين من أصح الأحاديث النبوية. فلما رجع إلى النبي أبو سعيد وذكر واختلف الصحابة هل نأكل ولا ما نأكل من هذا الجعل، وذهبوا وقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم اضربوا لي بسهم إلى آخر الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الحديث لأبي سعيد وما قرأت عليه يا أبا سعيد؟ قال قرأت عليه الفاتحة. قال فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال وما يدريك يا أبا سعيد أنها رقية؟ هذا إقرار، سنة تقريرية من النبي صلى الله عليه وسلم لأبي سعيد، أقره على أن الفاتحة شافية وفي الرقية. إذن فالفاتحة شافية. من منا يكرر الفاتحة 17 مرة في اليوم والليلة وينوي بها الشفاء؟ من منا؟ حتى نرى كيف نخسر كثير من السور البسيطة التي نقرأها ونكررها كل يوم وليلة، لكننا اعتدنا عليها، استمرأناها لمجرد العادة، ليس للعبادة أو لمقصود العبادة. فإن الله تعالى لما فرض الفاتحة كان لها مقاصد شرعية عظيمة، من هذه المقاصد أنها شافية. سبحان الله، يبتلى الإنسان بضيق أو بهم أو بمرض حسي أو معنوي أو نفسي، وتجد أنه يذهب للمستشفيات وللأطباء وللرقاة وربما للكهنة والمشعوذين والسحرة، ويصرف الكثير من الأموال والأوقات والجهد ويتعب المسكين، وربما لو تنبه إلى أن هذه السورة من أسباب فرضيتها أنها شافية، ولو رقى نفسه بها وهو على يقين ربما لشفاه الله عز وجل بها. وقد جرب والله هذا.